السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم ياسين نجم. سعيد جدا أن ألقاكم في هذه الحلقة، وإن شاء الله في هذا الفيديو غنتعرفوا على كيفاش نانستالي واحد سيرفور دو سيرتيفيكا، اي كيفاش ياخذ واحد الكليون واحد السيرتيفيكا باردون. يعني كيفاش غياخذ واحد الكليون واحد السيرتيفيكا اللي نديرو حنا واحد الكليون هو اكس بي سوا ممبر في الدومين ou bien. الوغ عندنا هو السيرفر ديالنا، عندنا لو نون دو دومين او اف بي بي تي بوان ما اللي متعودين عليه نتوما وكنخدموا به بزاف. الوغ يعني كما كتشوفوا هذه الويندوز يعني 2008 ار 2 داتا سنتر، يعني ار 2 بحال ويندوز سيرفر 2008، يعني بحال يعني لي زيتاب اللي غنديروا لانستالاسيون ولا اي حاجه هي اللي كاينه. كاين ديفيرونس في 2003 هو اللي كاين فرق في لانستالاسيون ديال السيرتيفيكا، كاين ديفيرونس. الوغ ان شاء الله في هذا الفيديو غنبداو على بركه الله. يعني اول حاجه غنشوفوا يعني لي زادريس اللي عندنا باش نبقاو غادي نبازين باش تفهموا معايا تي بي، يعني باش تفهموا وتكونوا واخدين واحد يعني ندير واحد اي بي كونفيغ. يعني بي كونفيغ كما كتشوفوا لادريس اي بي فيرسيون 4 واخد 1 10 والكليون واخد 1 يعني 99. يعني باش نديروا اي بي كونفيغ واحد 99 يعني هو ممبر لواحد الدومين. الا درنا اي بي كونفيغ سلاش اول كما تشوفوا او اف بي بي تي بوان ما يعني ممبر لهاد الدومين هذا. الو لي زيتاب دابا باش كنانستاليو واحد سيرفور دو سيرتيفيكا. اول حاجه تنكليكيو على لو بوطون ديماري. يعني في الويندوز سيرفر 2008 تكليكي على ديماري كتلقى جيستيونير سيرفور الفوق. الوغ في 2008 في 2008 ار 2 داتا سنتر يعني كتلقى لو بوطون هي هذه، كتلقى جيستيونير سيرفور هي هذه، كتكليكي عن سامبل كليك هنايا كيطلع لك كتافيشا لك الفونيتر او بيان الكونسول ديال جيستيونير سيرفور. الوغ ان سامبل كليك هنا يعني كما كتشوفوا افيشات لنا هاد لا فونيتر. كنديروا اجوتي كليكيو على رول اجوتي دي رول اي بوين كليكيو على سويفون. كنديروا كنكوشيو لوبسيون دي سيرفيس دو سيرتيفيكا اكتيف ديريكتوري. كنديروا سويفون وكنختاروا لوبسيون الثانيه ديال لانسكريبسيون دو لوتوريتي دو سيرتيفيكا فيا لو ويب. يعني نقدروا ناخذ واحد السيرتيفيكا ونانستاليوها فيا يعني من نافيغاتور. الوغ غنكوشيو هاد لوبسيون غنديروا اجوتي لي سيرفيس يعني سيرفيس ويب اي اس يعني باش الكليون الا بغى اكسيدي الباج ويب ديال السيرتيفيكا كاين واحد الاي ار ال اللي هو كنافيكتيو لادريس اي بوي تنديروا سلاش سيرت اس ار في يعني هاد السيرفيس اي اس كتانستالي داك الباج ويب اوتوماتيكمون. الوغ تنديروا اجوتي لي سيرفيس دو رول ريكيز سويفون. كنختاروا انتربرايز ولا انتربريز سويفون. هنا كنديروا اوتوريتي دو سيرتيفيكا راسين سويفون كريي اون نوفيل كلي بريفي سويفون. هنا كنختاروا الالغوريثم ديال الهاشاج. نديروا مثلا ام دي 5 ولا المهم ام دي 5 ونديروا سويفون. اي بو هنا نافيكتيو لو نون ديال السيرتيفيكا ديالنا السي ان نعطيوها مثلا او اف بي بي تي 1 نعطيوها مخالفه على الدومين او اف بي بي تي ودي او اف بي بي تي 1. نديروا سويفون. هنا كنسيليكسيونيو يعني الدورو دي باي ديال هاد او بيان يعني البيريود ديال الفاليديتي دو سيرتيفيكا جينيري بار سيت اوتوريتي دو سيرتيفيكا. كنديروا سويفون. هنا لومبلاسمون يعني فين تصوفكاردا نديروا هنا سويفون اي بوي هنا نخليو لي زوبسيون يعني بار ديفو كيف ما هما مكوشين. نديروا سويفون اي بوي كليكيو على انستالي يعني غنخليو لي سيرتيفيكات انستالا اي بوي من بعد نرجع. الوغ نكملوا يعني لي سيرفيس هما تانستالاو. الوغ دابا نكملوا التي بي ديالنا. كنكليكيو على فيرمي كنفيرميو هاد لاباج. دابا كنمشيو لديماري اكزيكوتي باش افيشا لنا هاد لا فونيتر او بيان كنكليكيو على ويندوز يعني في الكلافي ويندوز ار يعني ويندوز ار كتافيشا لك اكزيكوتي او بيان ران. كتكليكي تكري لا كوموند ام سي كيطلع تافيشا لك هاد لو كونسول هذا. الوغ ملي كيتافيش هاد لو كونسول كتكليكي على فيشي كتختار لوبسيون ديال اجوتي سوبريمي ان كومبوزون لوجيسيال اونفيشابل.
ان سامبل كليك عليه. الوغ كتختار لوبسيون ديال سيرتيفيكا، كدير اجوتي. هنا كناخذوا تنكونسيو لوبسيون ديال ان كونط دورديناتور، يعني هو اللي غيجري لنا لي سيرتيفيكا. الوغ كنديرو سويفون باردون، هنا كنديرو لومبلاسمون اللي غنحطو فيها هاد اللي غنجينيريو فيها هاد لي سيرتيفيكا. الوغ غنخليوها لوكال، نديرو تيرميني اوكي. الوغ ملي كتكليكيو على اوكي كتافيشي لكم هاد لي اجوتينا هاد سيرتيفيكا، كديفلوبيها، كتمشي نبعدو هادي شويه، كتمشي لأوتوريتي دو سيرتيفيكا راسين دو كونفيونس، ان سامبل كليك عليها، او بيان كديفلوبيها كتكليكي على سيرتيفيكا. كتمشي كاينين عندنا دو سيرتيفيكا، كاين عندنا سيرتيفيكا اللي كتلقاو فيها هاد بحال واحد الكلي يعني الساروت، هادي بريفي وهادي بوبليك. الوغ بوبليك هي اللي غنكسبورتيوها لي كليون ديالنا، اما البريفي كتكون بريفي يعني ديال الماشين ديال السيرفور ديالنا. الوغ تنكليكي واحد بوطون دروا توت لي طاش، كنكليكو على اكسبورتي، كنديرو سويفون. هنا كنختاروا لومبلاسمون فين غنحطوا هاد السيرتيفيكا، نحطوه مثلا في البيرو، غنسميوها مثلا كليون واحد، غنديرو اونغيستري سويفون تيرميني اوكي. كما كتشوفوا تحطات لنا هاد السيرتيفيكا ديالنا فين تحطات. الوغ دابا غنسدو هاد الكونسول، نسوفغاردي هنا ماشي مشكل، غنكريي واحد الدوسي بارطاجي، ندير دوسي نسميه مثلا سيرتيفيكا، يعني نحط فيه غير لي سيرتيفيكا في السيرفور ديالي سيرتيفيكيت. غنبارطاجيه، يعني ندير له بارطاج، يعني نبارطاجي اوتوريزاسيون، يعني هاد تو الموند، يعني لي ممبر في الدومين وحتى اللي في الجروب حتى هما غي اكسيديو لهاد البارطاج. يعني سي الا بغيتي تعطي مثلا لوتوريزاسيون ان غير ليوتيليزاتور ديال الدومين هما اللي اكسيديو لهاد الشيء، سينو غتخليوها هكا. مادام حنا دايرين تي بي ساهل، يعني ما عندناش شي حاجه كبيره، يعني ابليكي اوكي فيرمي. غنشدو هاد السيرتيفيكا غنحطوه هنا. الو غنمشيو لو كليون ديالنا، لو كليون اكس بي ديالنا، كنديرو ويندوز ديماري، كنديرو اونتي سلاش كنكتبوا لادريس ديال السيرفور ديالنا 192.168.1.10. الوغ تيطلع لنا، يعني هنا ملي كنبغيو اكسيديو للبارطاج، سي الا كنتي داخل لوكال، يعني داخل لوكالمون بلا ماشين ديالك، تيطلع لك هاد الكونسول، تيقول لك افيكتي لو نون ديال لوتيليزاتور اللي هو لادمينستراتور والمود باس. سي الا كنتي داخل ممبر الدومين، يعني داخل وانك واحد لوتيليزاتور مكريه في الدومين، الوغ ما كيافيشيش لك هادي ديريكتومون، تيعطيك البارطاج. الوغ حنا ما عطاناش، تنديرو ادمينستراتور على حساب لو نون ديال لادمينستراتور، تقدر تكون دير ادمينستراتور، يعني على حساب لو شوا ديالك. كالي غنديرو المود باس، يعني كما كتشوفوا هذا هو البارطاج ديالنا، هما سيرتيفيكيت. ها هي السيرتيفيكا ديالنا، عاطينو له دروا ديال انه يموديفيي يدير اي حاجه، كونترول توتال. الوغ وي، يعني ها هي فين حطينا غليسينا هنا، ها هي الكليون. الوغ دابا يعني سينو لا بغيتو مثلا تكري واحد البارطاج ديما يبقى طالع لك، كتجي لهنا كدير اوتي كونيكتي على ليكتور ريزو باركورير، هنا او اف بي بي تي، سميتي السيرفور ديالك سميتو سيرفر. هنا هذا هو السيرفور ديالنا، كتشوف يعني كتكون داخل بالدومين، كتكريي واحد لو دوسي اللي مبارطاجي انت، كتسيليكسيوني كيبقى طالع لك ديما بحال واحد الديسك كيبقى طالع لك، كتحط فيه كلشي. سينو كتدير واحد السكريبت وكتانستاليها يعني فيا لي استراتيجي دو جي بي او. الوغ بلا ما نتعمقوا في داكشي، يعني نخليو نفس السوجي ديالنا، نكملوا دابا. كنمشيو كنحلوا البروزه ديالنا، الانترنت اكسبلورر، يعني كنمشيو للانترنت اكسبلورر، يعني نخليوها، يعني نكتبوا نديروا http :// لادريس ديال السيرفور ديالنا، وكنديروا cert srv اونطري. غيطلب لنا هنا حتى هنا لادمينستراتور والاخر، حيت اصلا حنا ما داخلينش بالدومين. المهم علينا نديروا ادمينستراتور مود باس. كما كتشوفوا طلع لنا هاد لو كونسول هادي هي اللي بغينا نانستاليوها يعني فيا ويب. الوغ دابا تنديروا دوموند ان سيرتيفيكا،
تنختاروا لوبسيون ديال او سوميتر ان دوموند دو سيرتيفيكا افونسي، يعني كنكليكو افونسي، اما سيليكسيوني لو تيب دو سيرتيفيكا او بيان كنديروا دوموند دو سيرتيفيكا افونسي. كنختاروا لوبسيون الاولى كريي اي سوميتر اون دوموند دو روكيت ابري دو سيت اوتوريتي دو سيرتيفيكا. كنكليكيو عليها هنا تعطيونا نختاروا الموديل ديال السيرتيفيكا. حنا نديرو مثلا ادمينستراتور، نديرو اونفويي وي، نعاودو نديرو وي، اي بوي نكليكيو على انستالي سو سيرتيفيكا نديرو وي وي. يعني كما كتشوفوا سيت سيرتيفيكا انستالي، votre nouveau certificat a été correctement installé. Alors le certificat ديالنا il est bien installé، يعني اي ليا او بيان اي سيرفر بغينا اكسيديو ليه ما يبقاش يعطينا اننا ندخلوا نانستاليو السيرتيفيكا ولا فهمت. يعني هذه هي لوبجيكتيف من هذا لو كور ديالنا او بيان من هذا التي بي. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا. يعني ما تنساوش انكم تابوناو معنا في لاشين باش تشجعونا نديروا جديد، وتكليكيو على لايك وتبارطاجيو هذا الفيديو باش تعمل الفائده. كان معكم ياسين نجم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.